اللقاء الخالد، لقاء القمم. تستمعون الآن أيها الأعزاء إلى بروفة آخر أغنية للعندليب الأسمر عبد الحليم حافظ، لحن لم يتم بصوته، أغنية لم يمهله القدر أن يشدو بها أو يترنم بها ليقدمها إلى جمهوره الحبيب، وهي من غير ليه. التقى فيها قطب الغناء والموسيقى عبد الوهاب وعبد الحليم والشاعر الرقيق مرسي جميل عزيز. إنها بروفة أغنية، بروفة بذلنا فيها الجهد الكبير بعد أن مرت عليها سنوات وسنوات حتى نستطيع تقديمها لجمهور العندليب الراحل. بروفة تعيش في وجدان الناس جيلا بعد جيل. انها بروفة من غير ليه. I'm
انك انت يعني في منير جديد لك انك بتعبر من ايدك عن اللي فيك. بتيجي تقول لي مثلا اجواء مش عارف ايه يعني تسعد بعذابي وحرب يعني هتعملها انت تاخد الثانية انا بس مش عاوز اطلع على الضوء في لا شيء ثاني
وليك يا مطر وليك يا مطر وليك يا مطر كلام يعني كلام عن الموسيقى الكلمة دي تتبلد
ازاي؟ خليها كده. يعني انا شايف على انه يعني المفاجاه بتاعت الهواد المستمر والرد بعديه على طول بالطحين. طب على طول بالطحين الكلمه لا معنى مش بالشرط ده. انا دنيتي ليكم يعني طبعا شوف طبعا مش دنيتي حب دنيتي حب حب دنيتي حب دنيتي حب يعني لان هي الحقيقه يعني يعني هي صحيح الكلمه بتوثق كل شيء لكن هو الكل بقى يعني انا بثبت ان كل يدي حبك حاجه شايفها عايزه كده ده ولا اوثق يعني بدي كل ده يعني ما اقدرش اجي هنا واعمل حاجه غير عاديه يعني لازم اجعلها يعني زي ما تكون مقدمه للقتل. للقتل ايه؟ بيتي. لا ابدا انا قبل ولا اوثق حاجه شايفها عارفها كذا كذا كده ولا اوثق انا ما استعملتش ده لا شيء ثاني بنيتي حب انا ما عملتش كده انا كسرت العشرين بتاعي اذا كان ده قبلتي كسرتها لاني بعدين هعمل ايه ولا اصبت بنيتي حبك حاجه ايه عارفها ها لميتها شايفها عارفها لكن ولا اصبت تعرف لو شوف تعرف لو كان هو قال لي بنيتي حبك وقفل ما كنتش قلت لها قفل لكن انا ما اقدرش اقفل هنا واقفل لا هنا. مش قفل لا بالعكس ده انا لسه كنت جاي اقول لك على حاجات ممكن تضربني فيها لكن هقول لك امر لله لكن يعني برواز دنيتي حبك لازم يعني ما اقدرش هي مش برواز هي الفيه وانا بعتقد ان منتهى الفيه اللي انا بعمل انا هون وكل احساسي واحساس الناس من ايه واروح مفاجئ الناس بالسيكة اللي بفوقي على طول يعني تلفت نظرك يمكن انا احنا نعمل كده دلوقتي يا شيخ بس انا مش عارف دنيتي حب لا يعني انت يعني لا ما تسخفهاش لا ما يعني قولها حلو لا قولها حلو قولها يا عبد الحليم مش قولها بقى لا ده بلا قولها حلو انت قلتها عايز لا انا ما مش عارف ليه لا لان هو اللي هيخليني الرصد ده هي السيكه بتاعتي ما اقدرش اقول يعني شيء تاني لا شيء تاني بنيتي حب لكن لما اقول لا شيء تاني لا شيء تاني بنيتي حب بنيتي حب حاجه حبيتها حاجه ومن لسه خير خيرين احلى يعني احلى اكد احلى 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 لا لا لا
I'm
Thank you.
الفن الصادق هو الذي يدوم. لنتذكر جميعا عبد الحليم حافظ، محمد عبد الوهاب، ومرسي جميل عزيز. ولما استمعنا الى هذا اللحن الذي لم يتم بصوت عبد الحليم، والى لقاء اخر في اعمال كثيره.